ونشكر انا نتفاجأ كي جيت للمطار الجزائر لقيت الاعلام يقرا فينا، حسيت احساس ما نجمش نقول لك لاول مره. احساس حسيت هذه الميداليه كي جبتها، حسيت لقيت الشعب يقرا فينا ولقيت الدوله الجزائريه تقرا فينا، نلقى من بعد خاصه من الوزاره يقرا فينا، لقيت الشعب يقرا فينا بالورود، لاول مره شفنا هكا الورود باش تعرفوا هنا رياضه المعاقين راهي حاجه كبيره. الحمد لله نشكر الرئيس تبون اللي دار كل مجهود علينا، قال لهم ما كانش كيما هذه رياضه المعاقين. ونشكركم انا انتم القناه اللي راهي واقفه معنا الان اللي جات باش تفوت هذا المنظر اللي راكم تشوفوا فينا، ونشكركم بزاف. 1 2 3 فيفا راجيلي.